نهاركم سعيد. أنا محي الدين غريب، مهندس وكاتب مصري عايش في الدنمارك. النهاردة هتكلم عن مراجعتي النقدية لكتاب نادي السيارات للروائي الكبير دكتور علاء الأسواني. مرة أخرى استضافت العاصمة كوبنهاجن في أغسطس 2014 الروائي دكتور علاء الأسواني للتوقيع على روايته الجديدة نادي السيارات، التي ترجمت بنفس العنوان للدنماركية، وتسابق على الحضور المثقفون والقراء من مختلف الاتجاهات بعد أن لاقت روايته نجاحا كبيرا وترجمت إلى عدد من اللغات الأجنبية، مثلما حدث لروايته شيكاغو ومن قبلها عمارة يعقوبيان. وكان التوقيع في متحف لويزيانا للفن الحديث في شمال كوبنهاجن، دي الصورة بتاعته، وكانت فرصة لالتقاء الجالية المصرية مع دكتور علاء الأسواني، وكنا فخورين به وبالاستقبال الحافل له من الدنمارك. ده مكان الندوة في لويزيانا، وهنا هو الانترفيو، وهنا بيوقع الكتاب بتاعه، وهنا هو بعد كده التقى بالجالية، بعض أعضاء الجالية. وأنا دلوقتي هقول نص المقال اللي كتبته. مرة أخرى استطاع الأسواني كسر حاجز الخوف ليتجرأ في الكتابة عن الموضوعات المحرمة الخاصة، واستطاع أن يتناول موضوع الجنس بنفس البساطة التي يتناول بها المواضيع الاجتماعية الأخرى، محاولا التغلغل بحرية داخل القارئ ومحاولا تعريته أمام نفسه وأمام المجتمع. الشيء الملفت هنا أن هذه النوعية من الكتابة التي تتناول المشاهد الجنسية على حياء، والتي تعتمد إلى حد كبير على التشويق الجنسي، قد لاقت ترحيبا واسعا في أوروبا الشمالية ومن بينها الدنمارك، بينما المفترض غير ذلك، لأن هذا النوع من الكتابة يعتبر بدائي وساذج بالنسبة لهذه الشعوب المنفتحة على مصراعيها في هذا المجال. هذا يعني بالضرورة أن هناك قيمة أخرى سببا لهذا الإقبال، ربما الرغبة في الانفتاح على الثقافة العربية بصفة عامة، وربما الرغبة في تشجيع حرية التعبير في المجتمعات المنغلقة، ولكن الأكثر ترجيحا بجانب ذلك هو الفضول لمعرفة الخبايا الجنسية ودوافعها في المجتمعات الشرقية خاصة الإسلامية. وربما أيضا أسباب أخرى قد تكون بسيطة ولكنها جاذبة. على سبيل المثال هنا في الدنمارك، كون علاء الأسواني يحاكي مؤلفهم المحبوب الراحل لايف بندورة، الذي ولد في 1923، والتشابه بينهم في محاولة كل منهما التغلغل بحرية داخل قرائيه والتسلل إلى داخلهم بدون حرج. ويتصادف أيضا أن لايف بندورة كان طبيب أسنان، ولكن قبل الأسواني ب30 عام. أيضا كون بعض المشاهد تذكر البعض بعظمة الاحتلال والاستعمار، أو كون أن أحد شخصيات الرواية اسمها داجمر على اسم ملكة الدنمارك في القرن الثاني عشر، وهكذا ممكن أن تكون الأسباب. قرأت أجزاء كثيرة من الكتاب، وبالرغم من سهولة اللغة والسرد الروائي وقوة التشويق فيه، إلا أن التكرار والتفاصيل الزائدة جعلتني أتنقل سريعا بين الفقرات، ولم أستطع قراءته من الجلدة إلى الجلدة كما يفعل الكثير من القراء. سلاسة لغة الرواية وتسلسلها ساهم
في ترجمة ناجحة إلى اللغة الدنماركية التي تعد لغة صعبة وليست غنية بالمفردات كاللغة العربية، بالإضافة إلى الاختلاف الكبير في الثقافة. وعلى عكس رواية شيكاغو، لم تضغط تفاصيل الإباحية والجنسية في رواية نادي السيارات على الهدف الأساسي، حيث نجح الأسواني في توصيل رسائل وإن كانت غير مباشرة عن النظام والجمود السياسي والعنصرية والطبقية والكبت الجنسي وموت الدكتاتور في أربعينات مصر. المقابلة الخيالية للمؤلف في البداية مع بطلي الرواية كامل وصلحة فكرة رائعة أعطت للمؤلف عذرا مناسبا للتنصل من تصرفاتهما عندما يخرج عن النص أو يخرج عن طوع المؤلف رغما عنه. وجد تشابه بين نادي السيارات وحفلة التيس للأديب ماريو فاغاس اللاتيني أمريكي من بيرو، وهي عن الدكتاتور، ليس غريبا بل منطقيا، فكلاهما الأسواني وماريو فارغاس روائيان وناشطان سياسيان، وقصة الدكتاتور تكاد تكون متشابهة مهما اختلف المكان والزمان. وفي رأيي عكست إسقاطات نادي السيارات الاجتماعية والسياسية واقع كان حقيقي للأحداث في مصر في هذه الفترة الزمنية التي عاصرها المؤلف. شكرا للمتابعة وإلى لقاء قادم.